السلام عليكم، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي داير مع الصحه؟ اليوم ان شاء الله نشارك معكم واحد الجليبه صغيرة في الصاله ديالها. انا هي بعد ما فصلتها. الثوب عندنا فيه مترو، الطول فيه مترو وفي العرض فيه مترو و30. جليبه ديال بنت 4 سنين 5 سنين، بغيت نشاركها معكم. توب كريب، ايوا هي كي كتبان لكم بعد ما فصلتها. غنديروها ان شاء الله بالسفيفه. حنا غادي نبداو العبارة، نحطوا العبارات. من بعد ما طراسيتها ما بغيتش ندير شي لون اخر على حساب انه باش ما يبقاش في الثوب، هذاك الشيء باش درت الطباشير ابيض. عندنا في الكتاف عندنا 14 سنتيم زائد سنتيم ديال الخياطة. وال col درنا فيه 6 ديال السنتيم. كنهبطوا بال col ديال الخلف، كنهبطوا 2 ديال السنتيم، كنديروا التقويره ديالنا كنهبطوا بها. من بعد كنطيحوا الكتاف، عندنا 9 ديال السنتيم في الكتاف، كنطيحوا الكتاف ب3 ديال السنتيم، كنطيحوا الكتاف، كنعبروا 3 كنهبطوا بها، كنطيحوا الكتاف. ها حنا كنصايبوا المتر وكنديروا هاد اللات هذا باش كنطيحوا الكتاف. التركيز عندنا فيه 18 سنتيم. البنية ضعيفة والقوقعه ضعيفة، داكشي علاش. الصدر عندنا فيه 18 زائد سنتيم ونص ديال الخياطة. كما قلت لكم البنية ضعيفة. كنعبر التركيز مزيان، كنهبط، كنقسم التركيز على جوج، كنقسم التركيز على جوج كتعطينا 9. كندخل بسنتيم ونص. ديما كنمشيو لهاد الخط ديال السطر كنطلعو بجوج ديال السنتيم باش كنديرو التقويره ديال التركيز، كتجينا سهلة. الصغار كنديرو غير جوج، الكبار كنديرو 3 في القاعدة. كنهبطو ال veste عندنا 27، كنديرو التقويره ديال الحوض كنهبطو بها 9 ما بين الصدر وال veste والحوض، عندنا درنا 7 ديال السنتيم. كنديرو الحوض عندنا فيه 18، كندخلو بسنتيم ديال الخياطة، كنديرو الحرده ديال الحوض، كنهبطو ب10 سنتيم الحزام. الحزام درنا فيه 15 زائد 1 ديال الخياطة هي 16. في العرض ديال الحزام درنا 15 زائد 1 ديال الخياطة. كنعبرو الطول عندنا فيه 82 زائد 8 سنتيم ديال العطفه هي 90. كنعبروها مزيان. هي الطول كنحطوه في الاول، غير دابا تاكدت منه صافي، حيت كانت déjà حاطه العبارات. كنحط السنتيم على الحوض وكنشوف فين جات هاد الحرده ديال الجلايل باش كتجينا هذيك التقويره ديال الجلايل مزيانه. كنحطو السنتيم في النص ديال الحوض وكنهبطوا بها شحال كتعطينا السنتيم ديال شحال فيما جانا السنتيم ديال العبار كنديروا هذيك الحرده ديال الجلايل. عطاتنا عندنا 28 في الجلايل وزائد 1 ديال الخياطة. الجلايل دايرنا فيهم 28. فاش كنعبروا الجلايل وكنعبروا الطول ديال الجلابه. حنا من بعد ما عبرنا الطول ديال الجلابه الطول ديالها كامل، غادي نطلعوا ب3 سنتيم. كنطلعوا 3 سنتيم باش كنديروا هذيك التقويره ديال الجلايل ديال الجلابه او العطفه. هانتوما كتشوفوا حيت عندي توب فيه غير متر دابا غنقطعو ال col ديال الخلف. بدينا بالخلف كما كتشوفوا، طراسيت الامام والخلف حيت التوب عندي قليل وقلت لكم غير مترو ديال 5 سنين و4 سنين. هداكشي باش طراسيت الامام والخلف، عاد باش كما كتشوفوا كاين الامام وكاين الخلف. دابا انا قطعت ال col وطيحت قطعت الكتاف وكنقطعوا دابا التركيز. الثوب ديما خصو الثوب يكون مع الكريب كيكون شوية رطب كيزلق، ديما نثبتوه بالفنايت باش ما يتزاكلش شوية. سمحوا لي المقص شوية نقطعوا التركيز حيت كنت حاطه العبار ديال الامام والخلف، هداكشي باش خرجت بسنتيم على هذاك العبار اللي كنت حاطه، حيت هذاك العبار اللي حطيت ديال التركيز ديال الامام والخلف خصو يكون زايد شوية على الامام. هداكشي باش ما قطعت ما تبعتش الطباشير. هانتوما كما كتشوفوا واحد السنتيم زايد، حيت الخلف التركيز ديال الخلف ديما كيكون زايد شوية بسنتيم على ديال الامام. انا تبت بالابره باش ما الثوب ما يتزاكلش. كيكون الامام الخلف زايد على الامام غير في التركيز، غير في الدورة ديال الاباط، ما حاجة اخرى كتكون بحال وكتكون عاوتاني زايدة هذيك. هانتوما اسمحوا لي التصوير شوية، يعني ركزت على المقص فين غادي، ما كانش شوية التصوير بعيد، ولكن الشرح راه واضح. وصلنا للجلايل، هاد التقويره ديال الجلايل اللي قلت لكم. كما كتشوفوا درت الامام والخلف جهة وحده. ها نتوما كما كتشوفوا ها الامام ها الخلف. نقطعوا دابا الجلايل. هانتوما كتشوفوا التقويره اللي نزلت بها ب3 سنتيم، ها كما كتجي هكا. بالنسبة للاخر كتكون مترو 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 في الطول ومترو ونص في العرض، كافيه انك بعد ما حيدنا الخلف دابا غادي نخدموا الامام. كنثبتوا الثوب مزيان، وديما كيكون عندنا الجلايل الجهة التحتانيه على اليسار، وكيكون عندنا ديما كنديروا الجلايل على اليمين و سميتو الكتاف ديما كيكون على اليسار. انا مخليه سنتيم دابا في الامام، عندي السيفه غادي نخلي سنتيم من بعد ما عبرت 6 ديال السنتيم ديال ال col. غادي نصايب التقويره، هبطت فيها ب7 ديال السنتيم، هذه ديال الامام. ديال الخلف هبطت فيها ب2 ديال السنتيم، وديال الامام هبطت فيها ب7. من بعد ما كنت حط العبارات، من بعد ما حطيت العبارات دابا كنتاكد منهم. نطيحوا الكتاف ب3، نطيحوا الكتاف ب3 سنتيم. هانتوما كتشوفوا نحط نعبر التركيز عندنا في 18 سنتيم. كنشدو التركيز كنقسموه على جوج، كنشدو سنتيم كنقسمو هذاك العبار اللي عطانا في التركيز على جوج، كنحطوه كعطاتنا 9، كنحطوها كنديرو هاد النص ديال التركيز، كناخدو نص من هنا ونص من هنا باش ندخلو بهذيك. هي عطاتنا 9 باش نصايبو التقويره ديال التركيز. كنعاودو كنديرو هذا ديال الحوض، كندخلو بالسنتيم ونص. كنحطو الخلف، كنجيبو الخلف كنحطوه مزيان على الامام. كنحطو الخلف على الامام وكنقدوه مزيان حيت الكريب كيسحد شوية، وكنثبتوه بالفنايت. من بعد ما كيكون حيدنا واحد هذاك السنتيم ديال الخياطة ديال الامام، ما كنحطوش عليه الخلف، هذاك السنتيم ديال الخياطة بالحق هذا كان فيه اكثر، كان فيه سنتيم ونص حيت الثوب كان مراجل. ها حنا قطعنا ال col، كنقطعوا ال col ديال الامام والخلف بحال بحال. من بعد كنحيدو الخلف، عاد كنديرو تقطيعه ديال الامام، ال col ديال الامام. باش ننصح البنات ديما قطعوا الامام والخلف بجوج ديال السنتيم، من بعد عاد حيدوا الخلف، عاد ديروا التقويره ديال اللي فيها الزيادة. كنقطعوا التركيز ديالنا من بعد ما ثبتنا الثوب على بعضياته بليباري مزيان، ثبتناه بالفنايت. غنحيدو هاد الزيادة اللي عندنا هنايا باش ما تعذبناش. كنقطعو غير بشوية، ما خصش الثوب يكون متفاوت، ونثبتو ديما نقادو الثوب. كنقطعو ديما خص يكون الامام والخلف بحال بحال، من جهة التقطاع خصو يكون بحال بحال، ولا يعني من الجهة الاخرى خص ديما قلت لكم كنخليو سنتيم ديال الخياطة ديال الامام حيت الثوب محلول. الامام اللي كيكون محلول مع الخلف كيكون مسدود. حنا كنهبطو مع التقطيعه، كنقطعو يسمحوا لي راه درت حطيت الفصاله، غير راكم عارفين الاجواء ديال العيد وكتكون الدنيا تخمال وهادي، ومع جاتني هاد الفرصة ديال الفصاله وفصلت غير في الارض، هذاك الشيء باش جات شوية معذبة. احنا كنوصلوا للجهة ديال الجلايل، نقطعوها ديما. الثوب خصنا نقادوه، واخا كيكون كيضيعنا الثوب خصنا نقادوه. حيت حطيت غير في الارض وفصلت، جات شوية معذبة، داكشي علاش بحد ما درنا الامام والخلف. كنفصلو ديما فاش كنبغيو نفصلو كنفصلو على الظهر ديال الثوب، كنطراسيو على الظهر ديال الثوب. ديما الوجه ديال الثوب كيكون لداخل، والظهر ديال الثوب هو اللي كنطراسيو عليه. هانتوما كتشوفوا الظهر من الفوق وريتو لكم دابا. ديما كنشدو كنعلمو كنجمعو هاد الثوب هذا. ديما كما قلت لكم ديما كنديروا العلامة، اللي كيفصل ديما خصو يدير العلامة ديال كيبين الثوب الوجه ديال الثوب. وهذا البلاصة اللي كتكون فيها الطباشير، هاد العلامة ديال الطباشير ديما كيكون هذاك الظهر ديال الثوب باش كيبان الوجه. بالنسبة للبنات المبتدئات اللي كيبغيو يخيطوا، شحال من وحده حتى كتسالي جلاب نص في الجلابه كتلقى انها ثوب مقلوب ولا شي حاجة. المهم كنعلموا هاد التعليمه بالطباشير باش كيبان لنا انه درنا التركيز فيه 18. المهم قلت لي درنا التركيز فيه 18، كنهبطوا ب7 ديال السنتيم. هذه القاعدة في الفصاله البنات الصغار، في التركيز الصغير كنديروا 7 ديال السنتيم. التركيز عندنا فيه 18، كنهبطوا ب7. كنديروا هاد الخط من القنت حتى للقنت وكنقسموه على جوج. كنشوفوا فين كتجينا النص، جاتنا 9، كنمشيو للنص كنديروا واحد العلامة بالطباشير، كنديروا ما بين الخطوط، وكنشدو هذاك النص عاوتاني كنقسموه على جوج كتعطينا 4. وممكن نقسموه على 4 ديال البلايص، 4 4 4 4، الثانية 4، الثالثة 4. التركيز كنقسموه على 4 باش كنضربو ندير واحد الخطيط بالطباشير كنطلعوه فوق هداك الربعه اللي درنا باش كنديوه النص باش كيجينا التركيز زوين. هانتوما كتشوفوا كي درت ليه الطول ديال الكم عندي فيه 40 سنتيم، عندي فيه 40 سنتيم، 3 سنتيم ديال العطفه و37 ديال الكم. علمنا سميتو على الظهر ديال الثوب. راس الكم عندنا فيه راس الكم درنا فيه 10 زائد 1 ديال السنتيم ديال السنتيم ديال الخياطة، 10 زائد 1 ديال الخياطة عفوا. كنحدو مزيان بالطباشير. كنصابو الثوب مزيان باش ما يجيوناش الكمام. ديما خصنا نثبتو نشوفو الثوب واش من الداخل قد قد باش ما يجيش الثوب واحد الكم كبر على الاخر. وكنبداو على بركة الله، بسم الله، نبداو التقطاع. ما خصناش نعليو الثوب، راه غير مع دابا كما قلت لكم فصلت الارض وجاتني. ديما خصنا نشدو الثوب ما يكونش شي داخل شي خارج. احنا قطعنا التركيز ديالنا. هاد العلامات بالطباشير ديما كتبين لك انه هذا راه الدخلاني ديال الثوب. الثوب اللي كيكون برا في الوجه راه لداخل. نقطع لكم ديالنا. ما يبان لكمش انه الكم كبير ولا شي حاجه، راه جا هو هذاك، جا بسم الله ما شاء الله، طلعت جلابه غزاله تبارك الله ما شاء الله. ديما خصنا نعبرو باش نشيطو البلاصة اللي كدير فيها، نشيطو البلاصة للقب. كما قلت لكم راه الثوب فيه مترو في الطول ومترو و30 في العرض. داكشي باش راني كنحافظ على الثوب باش نشيط باش ندير القب. درت القب ودرت هانتوما الكم ديالنا من بعد ما ساليناه، ها الكميمات ديالنا كي جاو. كان ديما ها الثوب الدخلاني البراني، الثوب اللي كيبقى على برا راه لداخل، والثوب اللي كنعلمو عليه راه كيرجع لداخل. هانتوما ديما كنديروا العلامات بالنسبة باش يبقى باين الوجه ديال الثوب ديال الكريب. نشدو هذا اللي بقى نديرو به القب. غادي ندير القب ديال السفيفه من بعد ما رجعنا للامام باش نقطعو ال col، حيت كنا مقطعين غير ال col ديال الخلف، ودابا غنقطعو ال col ديال الامام كنكونوا معلمينو. هانتوما فاش كنكونوا كنديروا ديك التقويره كنديروا بحال حرف الراء. حنا قطعنا الامام، غادي نرجعو نعبروه، جاتنا فيه 10 سنتيم. المهم جاتنا فيه 10 سنتيم. حنا من بعد ما قطعنا القب ما دركنيش الوقت باش نشاركو معكم. درت 32 الفوق، ديما الجهة الفوقانيه ديال القب كنخليوها مسدودة، وكنهبطوا ب 32، ومن بعد دخلت ب3 ديال السنتيم قطعتها، من بعد هبطت ب 11 سنتيم وضربت التقويره ديال القب.